يعلم أواك أرشدك الله الله أقنعنا بطاعته سلم التعزز أن الحنفية جهنفية متبالغ من غيكو ملة إبراهيم من قرات أن تعبد الله أن تعبد الله يا إبراهيم من قلبه ما ديم أن تعبد الله الله لتجزانه وحده بتشاون مخلصا طرت تدرجه له الدين له لسو الدين حماة بتقال لها الله سبحانه وتعالى طرت ترجع تجزانه وبذلك بزخ أمر الله سبحانه وتعالى عزوال جميع الناس يسوي يوتيوب بتقال الله سبحانه وتعالى طرت تدرجه يجزوت عزوال وخلقهم فطرنا لها لزج كما قال تعالى الله سبحانه وتعالى يتناقروا انديالو وما خلقت الجن جنوش ما فطروا يسولوا جنوش ما فطروا إلا بهند ليعبدوني لقذوني ليعملوا كي بهند ذا نقر على فطرقاتهم ومعنا ترجموا يقولون يعبدوني ينتقذوني يحجون أقول يا